بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم جدا مهم، بدنا نحكي عن الكلام. في البداية بدنا نتعرف على الألوان الرئيسية عندنا إياها. أول لون عندنا إياه هو ريد، واللون الثاني عندنا إياه جرين، واللون الثالث عندنا إياه بلو، وبيحكوا عنه بشكل مختصر RGB، اللي هو ريد جرين بلو. هدول الثلاث ألوان الرئيسية في الطبيعة لما ندمجهم مع بعض بيطلع عندك اللون الأصفر واللون الأبيض والسمائي والزهري. يعني هدول الثلاث ألوان إذا دمجتهم بمقدار معين من الدرجات بعطيك لون معين. عارف إنه لسه الفكرة مش واضحة، لكن خلينا نثبت مع بعض مفاهيم أساسية. عندنا ثلاث ألوان رئيسية اللي هي الريد والجرين والبلو، أحمر أخضر أزرق. حكينا هدول الثلاث ألوان إذا دمجناهم مع بعض بدرجات معينة هيعطينا كل الألوان اللي احنا بنعرفها. فخلينا هسه نبلش كيف ممكن أطبقهم في CSS. أول إشي نطبق اللون الأحمر. الطريقة الأولى راح نستخدمها اللي هي RGB، وبحكي لك هون إنه الدرجة من 0 إلى 255. يعني كيف؟ حنكتب زي هيك في CSS ريد جرين بلو RGB، وأعطيها هون 255. حتنتبه إنه في عنا ثلاث قيم. أول قيمة للون الأحمر، ثاني قيمة للون الأخضر، وثالث قيمة للون الأزرق. إذا حكيت إنه أول واحد 255 والثاني 0 والثالث 0، شو معناته؟ أعطيني اللون الأحمر. طيب لو حكيت لك جرين، أتوقع ستعرف كيف بالضبط. RGB الأول 0 عشانه أحمر، الثاني 255 عشان أنا بدي أخضر، والثالث 0 عشان ما بدي أنا أزرق. طيب لو بدي أزرق نفس الفكرة، RGB أول خانتين راح يكونوا 00 وآخر خانة 255. يعني معنى كلامي إنك أنت بتقدر تضيف هون رقم من 0 إلى 255، وكمان تضيف هون في البلو من 0 إلى 255، والأرقام هاي راح تطلع لك ألوان مختلفة. بقول لك صح. خلينا نعطي مثال. لو قلت لك يعني RGB لكل الخانات 255 معناته اللون الأبيض وايت. طب إذا قلت لك RGB لكل الخانات 0 معناته البلاك. توقع الفكرة صارت واضحة. وعشان نتأكد إنه الفكرة صارت واضحة تعال نطبقها مع بعض. أول إشي أنشأت لك فولدر جديد 17 كلرز، عندك إندكس وعندك ستايل. داخل الإندكس في عندك H1 H2، بدنا نطبق عليهم. هروح هسه على الستايل. في الستايل حكينا بدنا نطبق مثلا على الهيدر 1. شو راح أحكي له هون؟ مش احنا تعلمنا الكلر صح؟ قالوا لي صح. هون بدي احكي له مثلا كلمات، مثلا بدي بيضة. طب في طريقة ثانية؟ في طريقة ثانية بدي اخلي لك اياها كومنت. مش تعلمنا قبل شوي الار جي بي كلر RGB؟ قال لي ريد جرين بلو. اول شغله انتبهنا عليها وبدي اعمل سيف، اعطاني اياهم اسود. ليه؟ لانه اعطيته ريد جرين بلو، فيش قيم لهم، هاي كلمات ملهاش قيم. طب حكيت مثلا هاي 0 وهاي 0 وسيف، أعطاني إشي؟ لا. شو معنى كلامي؟ معنى كلامي ما بزبط تكتب هنا كلمات، لازم أرقام. لو حكيتها هسه 255 هاي أعطاني اللون أحمر. طب لو حكيت مثلا إنه هاي 0 صار كله 0 فصار أسود. طبعا إذا ما طلعت عندك هذا المربع هسه راح أضيف لك إياه، هاي إكستنشن هسه راح نضيفها مع بعض. خليك مكمل معي، وكمان شوي راح أعلمك كيف تضيف هاي المربع الأسود وكيف اللون بيتغير معنا. مثلا بدي يكون مثلا أزرق، مش قلنا إحنا الأزرق 255؟ طب لو قلت له مثلا هاي 100، وقلت له هون الأحمر مثلا 150، هاي صار على شكل بينك أو بيبر. خلينا نحكي شفت كيف دمج الألوان بعطيك ألوان ثانية. أتوقع الفكرة صارت واضحة. خليني أطبق لك فكرة الريد والجرين والبلو كل واحد لحال. هاي 255 وهاي 0 وهاي 0 هيعطيني اللون أحمر. هاي 255 وهاي 0 هيعطيني اللون أخضر. هاي 255 وخلي هاي كمان 0 هيعطيني اللون أزرق. هيك أتوقع الفكرة صارت واضحة 100%. خلينا هسه نظبط فكرة البوكس اللي بيعطيني اللون. هنروح على الاكستنشن وتأكد إنك منزل شغلة اسمها color highlight.
اعمل عليها سيرش. يعني مش رح تظهر عندك في البداية، انت سوي عليها سيرش، بعدين سوي عليها انستول. عليه تقريبا 4 مليون تنزيل. جميل. لما تنزل ما رح تكون بهذا الشكل، انا مغير في الاعدادات الخاصة فيها. كيف غيرت الاعدادات؟ هسكر اول شيء الاكستنشن، بعدين بدي اروح من هون على المانج، بعدين على السيتنج، ومن السيتنج بدي اعمل سيرش على ماركر. طيب هي اول واحدة ماركر تايب. انا شو احكي له؟ اوتلاين. طلع معي كيف؟ بوردر خارجي. بدي اخليها مثلا دوت بي 4. طلع كيف صارت؟ هيها دوت بي 4. مثلا بدي اخليها مثلا دوت افتر. يعني انت شوف الشكل بيناسبك. اعطيك كمان مثال. فور جراوند بصير التكست لونه ازرق. مثلا باك جراوند بتصير الخلفيه لونها ازرق، وهي الديفولت تكون معك. مثلا في عندك الاوتلاين، في عندك الاندرلاين، بس انا بحب الاوتلاين، حسيت الاوتلاين واوضح اكثر شيء. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. ننتقل هسه للطريقه الثانيه في استخدام الكلام، وراح نبدا بشغله اسمها الفا، وبيحكوا عنها كمان الترانسبيرنسي. جدا مشابهه لفكره الشفافيه، نفس المبدا من 0 إلى 1. ايش فكره الالفا؟ شوف معي، مثلا انا حكيت له RGB وهذا اللون الاحمر، صح؟ لو حكيت له RGB الفا، هون شو بحكي له؟ 255 لون احمر 00، لكن اعطيت الشفافيه. شو حكينا الشفافيه؟ اكبر قيمه 1، فحيطلع اللون شفاف. هي بتشبه الاوبسيتي. كمان مثال اللي هي ريد جرين بلو، واللون هسه عندي اياه اخضر، بدي اخليه شفاف. هي RGBA اللي هي الالفا، وهي صار عندي هسه الاخضر شفاف. نفس الفكره على اللون الازرق، وبرضه بدي اخليه شفاف باستخدام الالفا. اتوقع الفكره صارت واضحه. تعالوا نطبقها مع بعض عشان نتاكد انه الفكره صارت واضحه للجميع. بدي اطبقها هسه على الهيدر 2. هيدر 2 بدي احكي له هون كلر ريد جرين بلو، بس بدي احكي له الفا. طب في البدايه بحكي لك ريد جرين بلو الفا عشان تخربط. انا مثلا بدي ريد، هاي 255. الجرين بدي اياه 0، البلو بدي اياه 0، الالفا بدي اياها 1. مره ثانيه الالفا بدي اياها 1، يعني تكون ايش؟ اقوى شيء. لو قللت الالفا مثلا خليتها 0.5، شو حيصير في الاحمر؟ صار شفاف، صح؟ هي هاي فكره الترانسبيرنسي. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. يعني الاي هي جايه من كلمه الفا، ونفس مبدا الاوبسيتي. اكبر قيمه عندنا اياها 1، واقل قيمه عندنا اياها 0. يعني لو خليتها 0 شو راح يصير؟ سيف اختفت. مثلا خلينا نحكي 0.3. طيب خليني اشيل السيتنج من فوق. هيك اتوقع الفكره صارت واضحه للجميع. وننتقل هسه لاخر نوع راح نتعلم في محاضره اليوم، وهو هيكسا كلر. في البدايه هيكسا كلر مبني على شغله اسمها هيكسا ديسيمال. الهيكسا ديسيمال هي متكونه من 0 الى 9، وكمان من A ل F. يعني مستحيل تلاقي مثلا حرف الجي او حرف الكي او حرف الام، لا. يعني 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بعدين A B C D E F وخلص. اتوقع الفكره صارت واضحه. طيب عشان استخدم انا الهكسا كود او هكسا كلر، بستخدم اول شيء الهاشتاج اللي هي الشباك. بعدين راح يكون في عندنا 6 ارقام. اول رقمين هم بيمثلوا اللون الاحمر، بعدين الرقم الثالث والرقم الرابع يمثل اللون الاخضر، الرقم الخامس والرقم السادس يمثل اللون الازرق. انتبهت انه نفس مبدا الار جي بي، فيش اي اختلاف، كله اصفار، حيطلع اللون اسود. هون بحكي لك انك انت بتقدر تختصر هذا الكود. كيف؟ مش اللونين الاحمر متشابهات 00، بناخذ واحد فيهم. اللون الاخضر مش الرقمين متشابهات، باخذ كمان واحد منهم. اللون الازرق مش الرقمين متشابهات، باخذ كمان واحد منهم. شو القاعده بتحكي؟ اذا كان نفس اللون، ركز على الكلمه هاي، نفس اللون، الرقمين متشابهات، باخذ منهم رقم واحد. نعطي كمان مثال. اللون الابيض كله اف، كيف نختصرها؟
بسيطة. الأحمر نفس الحرف F، بيكون عندنا إيش؟ F من الأحمر، وF من الأخضر، وF من الأزرق. أعطيك كمان مثال عشان تكون الفكرة أوضح. RGB كلهم عندنا إياهم زيرو، كيف تمثلهم في الهكسا كود أو الهكسا ديسيمال أو الهكسا كلر؟ نفس المفهوم يعني كلهم. شو بنحكي عنه؟ بالضبط هاشتاج الأحمر حيتمثل في خانتين، الأخضر في خانتين، والأزرق كمان في خانتين. كيف ممكن أختصر الهكسا كلر؟ إذا كان اللون الرقمين بيشبهوا بعض باخذ منهم واحد، هي زيرو أحمر، زيرو أخضر، زيرو أزرق. أعطيك آخر مثال، عندنا RGB 183 183 183. كيف بدنا نحولهم لهكسا كود؟ الموضوع جدا بسيط، هاشتاج B7 B7 B7. هتقولي كيف عرفتوا B7؟ طبعا في كثير مواقع تكتب مثلا تحويل من RGB إلى هكسا كلر، تكتب مثلا RGB بعطيك هو الهكسا كلر الخاص فيها. حتى كمان في عندنا اكستنشن هي بتحول لي إياها من هكسا كلر إلى RGB، وهسه هنطبقها مع بعض. يعني هو تحدي لك، هل ممكن أختصر هذا الكلر؟ أول شغله تطلع اللون الأحمر، هل الرقمين زي بعض؟ لا. الأخضر هل الرقمين زي بعض؟ برضو لا. الأزرق هل الرقمين زي بعض؟ برضو لا. فمعناته ما بقدر أختصر هذا الهكساكلر. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال نطبقها عشان تفهم الفكرة 100%. حروح على الاندكس وبدي أضيف هون باراجراف، بدي أحكي لير CSS، تمام؟ بس للتست باجي هسه على الستايل واحكي له هون باراجراف، وهي كلمة براكت كلر. حكينا في عنا ايش؟ هيكسا كلر. اول شيء نكتب شباك هي الهاشتاج، بعدين مثلا نعطي لون احمر. اللون الاحمر بده يكون مثلا انا عندي اول لونين مش هو بكل لون الاحمر؟ هتقول لي صح، هي اف. بعدين اخضر 00، بعدين الازرق برضه 00. شفت كيف؟ ليه حطيت اف؟ لانه اكبر رقم حكينا في الهكساديسيمال ايش هو؟ اف. مش قلنا بيجي من 0 ل 9 بعدين A B C D E F؟ فاف هو اكبر رقم، يعني نفس ال 255. متذكر فكره ال 255؟ حط لك اياهم هون كومنت عشان تتذكرهم. 255 هم نفس مبدا الاف. اعطيك كمان مثال، مثلا بدي احوله لاصفر، فهاي الاكستنشن تظهر معك تلقائيا. واذا ما اشتغلت معك اكتب لي اياها في التعليقات، راح اعطيكم اكستنشن اخرى تزبط معكم. لكن المفروض انه الفيجوال ستوديو كود بدعم هاي الاكستنشن تلقائيا بدون ما تنزلها. حولت لك اياها لاصفر. بدي اضيف هسه الشفافيه، بدي احركها من هون. انتبهت الشفافيه وين انضافت؟ ضاف رقمين جداد في نهايه الهكساديسيمال. لو نزلت لتحت فهي 00، يعني في الشفافيه. واذا طلعت لفوق ما بكتب إشي. طب يعني شو معنى كلامك؟ انا مش فاهم. شو بحكي لك؟ اذا انت ما بدك شفافيه في 6 ارقام، بتكون الديفولت الشفافيه ايش هي؟ اف حرفيا. عرفت علي؟ يعني بتكون الشفافيه كامله. لكن اذا بدك تقلل الشفافيه حيزيد لك رقمين في النهايه، وهدول الرقمين هم ايش؟ الشفافيه. اطلع معي، هي اول اثنين هو الريد، الاثنين الثانيات هم الجرين، الاثنين الثانيات اللي هم مين؟ البلو. اخر اثنين هم الاوبسيتي. تمام؟ فراح اكتب لك هنا كمان كومنت. هاي دي 9 هي عباره عن شو؟ عباره عن اوبسيتي. قلنا تكون الفكره صارت واضحه. اخر نقطه بدي اعلمك اياها هي الاختصار. بدي اوقف الكلر هاي، بدي اضيف هنا كلر، واكتب لك هون مثلا هاشتاج 000. ليش حطيت بس 3 0؟ لانه بكل بساطه لو حطيت 6 0 بقدر اختصرهم. حتنتبه هون انه الريد 2 0، الجرين 2 0، البلو 2 0، فبقدر اختصرهم انه يصيروا 3 ارقام بس. حتى الاف الابيض هي 1 2 3. اكيد مش راح يبين عشان الخلفيه بيضة. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. طريقه سريعه مثلا من عندي اي كلام، باجي هون مثلا بختار ازرق، خلص هيك امورنا تمام. انتبهت انه حول لي اياه
ريد جرين بلو. طب بدي اخليها انا هكسة، كيف؟ باجي بكبس هون، هيحول لي هكسة ديسمال. لو كبست كمان مرة هيعطيك طرق ثانية حنشرحها في محاضرات منفصلة. لكن شو علمتك لحد الآن؟ علمتك الريد جرين بلو، وعلمتك الهكسا كود، مين الهكسا ديسمال. إن شاء الله في المحاضرات القادمة المتقدمة حنشرح باقي أنواع الكلام. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.